غارقين بيان سور في الهدوء لا دوسور وفي الحنان وداكشي. دي سورسي ديون كورد بارفيت وباللي حجبانها مرسومين على شكل هلال كورد على شكل هلال. انت امبغي لو صافي مي جو نيم با لو تاتواج دو سون مونت ولكن كيعجبنيش داك الوشام اللي دايره في لو مونطون ديالها في الداخل ديالها لان الشلوح كانوا كيديروه بيان سور. Et là, en outre, l'agrément de sa jeunesse, ajouta l'ami. وقالت لك من بعد فاطمه البزيويه لا زبيده قالت بلي فاطمه البزيويه لاغريمون دو سا جونيس كانت باينه فيها بلي راه باقيه شابه. اجوت على ايموبيل دون مون بوين انا جالس يابس في بلاصتي ما كنتحركش جيكوتي كنسمع. جو ميتوني دونتوندر ما مير روندر جيستيس على بوتي دو نو دو فوازين ومتعجب مصدوم من الوالده كتقول كتعاود على الجمال ديال جارتها. سيت بوتي جو لا سونتي انا الجمال كنحس به مي جو نو بوفي لا ترادوير باغ دي فورمول كونكريت ولكن ما نقدرش نترجم هادشي باش كنحس. جيتي ريكونيسون ا ما مير ديكسبريمي افيك دي تيرم بريسي كنشكر الوالده حيت هي عرفت تترجم هذا الجمال ديال الجارات ديالنا. سو كي فلوتي دون مون ايماجيناسيون سو فورم ديماج فاغ كونفيوز اناشوفي وهادشي كيخلي الخيال ديالي دائما كيعوم في صور غير واضحه اكسيتيرا. بورتون الكنزه بالنسبه للكنزه les deux femmes se contentèrent de hocher la tête d'un air entendu. Tante Kenza, la chouafa, appartenait pour moi à une autre race. لالا كنزه ولا خالتي كنزه الشوافه بالنسبه ليا قال سيدي محمد كتنتمي لشي جنس اخر. اللي تي رويال كانت كتعيش الملوكيه ولا الملاء كانت كتعيش في المملكه زعما كتعيش بالعز ديالها. Les chacals se sentaient chacals auprès de cette lionne. النسورة كيحسوا براسهم نسورة قدام هاد اللبوءة هادي. هنا بيان سور راه عندي ميتافور واحد التشبيه ولكن ما كاينش موين دو كومباريزون ما بين طونت كنزة و بيان سور لا ليون. سي بيان انا عندي طونت كنزة شبهناها بيان سور بليون بلبوءة. étrange est la beauté des reines. قالك شحال غريبه الجمال ديال الاميرات والملكات. non pas des reines d'un royaume éphémère qui divise la femme, la concupiscence et l'avidité, mais des reines vierges qui portent dans leur flanc un dieu d'équité. قالك ما كنهضرش على ملكات ديال شي ملكات ديال شي مملكه افيمير شي مملكه سما ديال شي مملكه قديمه بيان سور اللي كتفرق لا فان اللي كتفرق الجوع ولا كومبيسونس المجاعه ولا فيديتي القهر ولا القهر ولا شي حاجه ديال الكره ولا شي حاجه. ولكن كنهضر هنا على الملكه يسمى ديال باللي لالا كنزه سو سون مي دي رين فيرج يعني ملكات مازال اميرات مازال ما تزوجوش كي بورت دون لور فلان اللي هازين في الداخل ديالهم اله ديال العدل. Ses grands yeux, dans sa face de parchemin délicat, fascinaient ses clientes et imposaient le respect à celles qui ne l'aimaient pas. Ses grands yeux, عينيها الكبار, bien sûr fascinés كي يفتنوا دوك الزبائن ديالها. إن كلشي كيشوف عينيها bien sûr بلي عينيها كبار وزينين. Et imposer le respect à celles qui ne l'aimaient pas. وهي عينيها كيخليك تحترمها واخا ما تكونش كتبغيها. À vrai dire, j'en avais vaguement peur. صراحة كنت كنخاف منها. Je l'associais dans mes rêves aux puissances obscures. وبيان سور كنت كنصل في الحلم ديالي كانت كتجيني على أساس أنها واحدة من الجنون. Au maître de l'invisible, سيدة من السادات ديال العفاريت l'invisible. Avec lesquels elle entretenait un commerce familial. ولالا كنزة بيان سور كانت كدير واحد التجارة مع الجنون. Je croyais qu'elle disposait de pouvoir illimité. كنت كنعتقد باللي لالا كنزه ولا طونت كنزه كانت عندها قوة خارقة غير محدودة. et je considérais comme un privilège وكنت كنعتبر راسي محظوظ انني نسكن مع تحت نفس السقف سو لو ميم طوا تحت نفس السقف كاين بيرسون اوسي كونسيديرابل نسكن مع تحت سقف واحد مع مرا بحال هذه. مولاي العربي سي بيان مولاي العربي شكون هو لو ماري دو لالا عيشه راجل لالا عيشه. arriva inopinément جا فجأة on l'entendit dire à l'entrée la phrase consacrée وسمعناه
وسمعناه بيان سور قال في الدخله ديال الباب n'y a-t-il personne واش ما كاين حتى واحد puis je passe c'est واش ممكن ندوز 3 voix de femmes lui répondirent à la fois 3 العيالات جاوبوا في مره واحده passe le bonheur joie cache passe ça veut dire deux ما كاين حتى واحد sans pas raisonner dans l'escalier الا كان زعما العيالات يرجع بحالهم العيالات جاوبوا اييه ولكن هنا عيالات سبب بلي راه مثلا نعطيك مثال باغ اكزومبل فاش كيجي الوالد داخل ولا شي حاجه كيقول لك واش كاين اصحاب الدار واش كاين شي واحد براني اما لاله عيشه ولا لاله زبيده راه عارفهم راه صحاباتها راه عادي يدخل عندهم وشي حاجه فهمت الا كان شي واحد براني ما يدخلش il pénétra directement dans la pièce دخل نيشان للبيت elle était prévenue de notre visite وكان معلوم بلي غادي نجيو عندهم et il ne lui était pas permis de voir ma mère ما كانش مسموح له باش يشوف الوالده انما زمان ما كانش الراجل ممكن يدخل على شي مرا ويشوفها sa femme se dépêcha de le rejoindre شافتو مرتو دخل نط كتجري عنده تقول له حبس تماك دخلي للبيت الاولى ما تجيش للجوجه un murmure confus entrecoupé de silence bourdonna dans la petite pièce من بعد مشات عنده بداو كيهضروا بشويه il dura longtemps وطولوا في هضرتهم nous étions assis كنا جالسين immobiles ما كنتحركوش maman et moi انا والوالده nous ne savons pas comment nous occuper ما عرفناش كيفاش نديرو je racontais à ma mère nos jeux sur la terrasse وقلت كنعاود للوالده ديالي نلعب اللي لعبنا في السطح et la raison du drame والسبب علاش نط ديك المدابزه qui s'en suivait il m'écoutait distraitement وكتسمعني بشويه ça veut dire عاطيني الوقت me répondait par des phrases vagues وكتجاوبني بجمل واسعه des conseils d'ordre général sur la façon de se tenir en société وعطاتني نصائح كيفاش ندير bien sûr في قدام الناس كيفاش نتعامل il se leva pour regarder par la fenêtre ووقفت bien sûr باش تشوف نترجم rencontra les yeux d'une voisine penchée elle aussi sur la balustrade فاش مشات تطلب الشرجم لقات واحد الشجره اخرى كتطلب الشرجم contemplant le patio vide مشات كتشوف داك الباسيو الخاوي les deux femmes se saluèrent دوك جوج عائلات كيتسالموا parlèrent du printemps dont les débuts étaient toujours fatigants وهضروا على الربيع اللي في البدايات الاول كيكون قاصح شويه الربيع في الاول ديالو l'inconnu en profita pour évoquer le souvenir d'une nzaha en une partie de plein air à laquelle il avait participé هذيك السيده استغلت الوقت وبدات كتعاودوا ملي راه دار واحد الرحله نزاها سي بيان صحاب مراكش كيقولوا نزاها سا بيان خرجه ولا شي رحله سي بيان اللي داروا وشوف دغيا دخلتها وبدات كتعاود لها il y avait de cela des années وعاودت لها بلي هادشي كان شحال هادي la compagnie paraît comme un bouquet sentait le miel la compagnie القريه قالت لها كتبان بحال شي مزهريه شي مشموم ديال الورد اللي كتشم فيه الريحه figure de style اللي كاين تما comparaison comme les oiseaux se répandaient d'un buisson à une branche والطيور كينقزوا من غصن لغصن اخر les femmes couraient pieds nus dans l'herbe العيالات كيجريو بيان سور رجليهم حفيانين في العشب barbotaient dans le ruisseau وكيديروا رجليهم كيخبطوا في السقيين كيدخلوا رجليهم يلعبوا في المسافه ديالهم chantaient de cantilènes à ravir le cœur وجالسين كيغنيو شي حاجه كتفرح القلب au milieu de l'après-midi un orage une rare violence s'abattit sur la nature في الوسط ديال النهار ضرب واحد الرعد وجا بيان سور واحد العجاجه بيان سور on tapis et couvertures furent ramassés بالجراب جمعنا داك الشيء chacun se charge كل واحد تكلف يدير شي حاجه d'une partie des bagages plat vide accessoires pour l'été شي وحدين تكلفوا يجمعوا الباجاج شي وحدين يجمعوا دوك الاطباق الخاويه وشي وحدين يجمعوا معناتين gargoulettes plus pour l'air fraîche 2 hommes et 5 femmes جوج رجال و5 العيالات tous parents كلهم اباء composaient l'équipe كونوا واحد الفرقه la pluie fut accueillie par les uns comme une bénédiction والشتاء بيان سور استقبلوها شي وحدين بحال اللي راه الرحمه ديال سيدي ربي pour les autres وشي وحدين قالوا بلي هذه شي كارثه جايه c'est bien nous étions dans un triste état à notre retour mes belles robes